مرحبا بكم في حصة اليوم على قناة نيوتن. غادي نشوف فيها واحد الدرس ديال ترون كومون انترناسيونال اللي هو الموديول دو لاتوم. دونك اول حاجه غادي نشوفوه هي ليفولوسيون هيستوريك ديال لا ستركتور دو لاتوم. دونك اول واحد هضرنا على لاتوم هو ديموقراط. دونك ديموقراط اللي que il considère que la matière est constituée de petites grains invisibles qui s'appellent l'atome. Donc هاد ديموقراط دونك اعتبر بان ديمقراط اعتبر بان لي ماتيير الماده تتكون من واحد بتي غران، واحد دقائق صغيره غير مرئيه، عطاها الاسم ديال الذره. دونك هذا اول واحد هضرنا على الذره اللي هو ديمقراط. من بعد جا منه دالتون. دونك دالتون قلنا بان l'atome a une forme sphérique. Donc Dalton dit que l'atome a des formes sphériques. Donc là, هذا هو الموديول دو دالتون. دونك اعتبر بان l'atome عنده une forme sphérique، واحد الشكل كروي. من بعد دالتون جانا تومسون. Donc Thomson, il propose un module de l'atome dans lequel l'atome est une boule électriquement neutre remplie d'une substance chargée positivement et des électrons chargés négativement. Donc بالنسبه للموديول دو تومسون، دونك تومسون قالنا بان راه صح لاتوم عندها اون فورم سفيريك، ولكن الانتيريور في الداخل كاينين واحد سبستانس عندهم دي شارج اللي هما بوزيتيف، وكاينين دوطر سبستانس عندهم اون شارج نيجاتيف، بحيث هادو اللي عندهم اون شارج نيجاتيف سماهم دي زيليكترون. اون بلوس قالنا بان هاد لاتوم كلها راها الكتريكمون نوتر، فهي متعادله كهربائيا. شنو هي متعادله كهربائيا؟ يعني الا جمعنا هاد لي بوزيتيف وجمعنا هاد لي نيجاتيف غنلقاو بان الرونق ديالهم قد لي بوزيتيف قد لي نيجاتيف. دونك هذا هو الموديول دو تومسون. من بعد الموديول دو تومسون جا ليليف ديالو، جا التلميذ ديالو اللي هو ريدرفورد. دونك هذا ريدرفورد دونك اكد بان بصح راه لاتوم فيها دي سبستانس اللي هما نيجاتيف دي زيليكترون، كاين دي سبستانس بوزيتيف. غير داك لي سبستانس بوزيتيف راهم سونطري، دونك راهم كيتواجدوا في لو سونتر ديال لاتوم، كاينين في الوسط ديال لاتوم، ولي زيليكترون دايرين. دونك هذا هو الموديول ديال ريدرفورد. من بعد ريدرفورد جا موراه بوهر. بالنسبه لبوهر عاوتاني قلنا بان راه كاينين دي شارج بوزيتيف كاينين في الوسط ديال لاتوم وسماها نويو. دونك هاد لي شارج بوزيتيف كاينين في السونتر وهذه سماها نويو دو لاتوم. ولي زيليكترون عندهم دي زوربيت، عندهم سون تورني اوتور ديال هاد النويو سولون دي زوربيت بيان ديفيني. عندهم واحد مسارات محدده، كل الكترون عنده واحد مسار محدد. دونك شفتوا هنا، دونك بوهر كونسيديري لي زيليكترون تورن اوتور دو نويو. دونك لي زيليكترون نورمالمون تورن اوتور دو نويو سولون دي زوربيت، هذه اللي نقولوا ليها دي زوربيت دو رايون ديفيني. داكوغ. من بعد هاد الموديول دو بوهر جا الموديول دو شرودنجر اي لويس. بالنسبه شرودنجر ولويس دونك قلنا بان l'atome est constitué d'un noyau. Donc il y a un noyau qui est dans l'ouest qui est chargé normalement positivement, وكهنا autour ديال هذا النويو دونك ما كاينش دي زوربيت بحال بوهر. قلنا بان كاين واحد النياج الكترونيك، دونك كاين واحد السحابه الكترونيه. متفقين؟ شنو على هاد السحابه الالكترونيه؟ يعني ما عرفناش واش هاد الالكترون واش عندهم اون اوربيت، واش عندهم مسارات محدده ولا لا، واش عندهم دي زوربيت بيان ديفيني ولا لا. دونك معتبر بان كاينه واحد النياج الكتروني، كاينه واحد السحابه الكترونيه تما كاينين دي زيليكترون. دونك الا شفتوا بالنسبه شرودنجر لويس دونك قلنا بان il n'ont admis que la notion d'orbite n'est plus de sens pour des électrons dans l'atome. قلنا بان داك الاوربيت ما عنده حتى شي معنى في الاتوم. داكوغ. دونك بالنسبه لشرودنجر لويس قلنا بان لي زيليكترون ما عندهمش دي زوربيت، ما عندهمش مسارات. لي زيليكترون فورمون ان نياج qui entoure le noyau. D'accord. Donc il y a un nuage électronique. Ça marche. Il tourne autour du noyau de façon aléatoire et désordonnée. Donc كيدوروا حول هاد النواة ولكن بطريقه عشوائيه وغير منتظمه. بيان سور بوهر قلنا بان هاد المسارات، يعني داك اللي كيدوروا داك الالكترونات بيان سور كيكون عندهم واحد مسارات محدده متفقين ومعروفه. اما الموديل ديال شرودنجر ولويس قلنا بان هاد لي زيليكترون تورن اوتور دو نويو ولكن دو فاسون كي دايره aléatoire et désordonnée.
وهذا الموديول ديال شرودنجر ولويس هو اللي كيتسمى لو موديول اكتويال دو لاتوم، هو النموذج الحالي ديال لاتوم. دونك هذه بالنسبه ليفولوسيون هيستوريك ديال الموديول دو لاتوم. من بعد ليفولوسيون هيستوريك غنمشيو للكونستيتيون دو لاتوم، دونك مكونات الذره. بالنسبه للكونستيتيون دو لاتوم دونك قلنا بان دونك l'atome est se constituer de l'atome. قلنا بان فيها واحد نويو، داكوغ. دونك الى واحد نويو عنده اون شارج اللي هي بوزيتيف autour duquel دونك كاينين دي زيليكترون. دونك كاينين هنا واحد لي زيليكترون، لي زيليكترون شارجي نيجاتيفمون، داكوغ. كاينين دي زيليكترون qui sont chargés négativement. Donc l'atome فيها جوج ديال الحوايج، دونك فيها هاد لي زيليكترون، داكوغ. chaque électron عنده اون شارج، دونك عنده كيو ديال الكترون. دونك هاد الالكترون عنده واحد الشارج اللي هي نيجاتيف اللي كنرمزو لها بموا او، بحيث هاد او هادي هاد او كتسمى لا شارج اليمونتير، هي الشحنه الابتدائيه. شحال كتساوي تقريبا؟ دونك هي ناقص الشحنه الابتدائيه كتساوي تقريبا 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. دونك هاد او هي لا شارج اليمونتير ايكال 1.6 10 لا بيسونس موان 19 كولوم، اللي كتسمى بالشحنه الابتدائيه ولا لا شارج اليمونتير. هي سموها بالشحنه الابتدائيه لانها اصغر شحنه كاينه في الكون، هي الشحنه الابتدائيه. دونك كاينين دي زيليكترون. من بعد كاينه هادي اللي هي نورمالمون نويو. دونك بالنسبه للنويو فيها جوج الحوايج، فيها بعدا لي كونستيون ديالها كيتسموا لي نيكليون. لي نيكليون اللي هما نورمالمون النويات. دونك لي نيكليون، هاد لي نيكليون كاينين دو تيب. لي نيكليون بالنسبه لي نيكليون كاينين لي بروتون، لي بروتون، وكاينين لي نوترون، لي نوترون، داكوغ. دونك لي نيكليون هما لي بروتون لي نوترون. غادي نشوفو هاد لي بروتون هما البروتونات واش عندهم اون شارج. دونك بيان سور عندهم اون شارج، دونك عندهم كيو ديال بروتون ولا شارج ديالهم راها بوزيتيف، دونك ايكال بلس او. وعارفين بان او هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. دونك هاد او راهي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم، وعندهم اون شارج اللي هي بوزيتيف، وعندهم اون ماس. دونك كاينه واحد لا ماس ديال بروتون هكا كيعطيوكم في ليكزيرسيس. من بعد نقولكم شنو هي. من بعد لي نوترون، لي نوترون عندهم واحد لا شارج اللي هي نوتر. دونك نوتر يعني لا شارج ديال نوترون ايكال زيرو، هادي اللي مهمه بزاف. واخا دونك لا شارج ديال نوترون ايكال زيرو، و لا شارج ديال بروتون ايكال بلس او. وحتى النوترون عندهم اون ماس، دونك عندهم اون ماس دو نوترون تقريبا ايكال لا ماس ديال بروتون. دونك نعاود قلنا بان لاتوم، قلنا بان لاتوم فيها نويو كيشارجي بوزيتيفمون، فيها لي زيليكترون. لي زيليكترون دونك عندهم اون شارج اللي هي نيجاتيف موا او، بحيث او كتسمى لا شارج اليمونتير اللي ايكال 1.6 لا بيسونس موان 19 كولوم. وكذلك عندهم اون ماس، دونك كاينه لا ماس ديال الكترون ايكال ابوبري 9.11 10 لا بيسونس موان 31 كيلوغرام. واخا دونك عندهم واحد لا ماس. بالنسبه للنويو، نويو اللي شارجي بوزيتيفمون فيها ما كيتسموا لي نيكليون. لي نيكليون كاينين دو تيب، سوا لي بروتون سوا لي نوترون. دونك كاينين لي بروتون، دونك كيو بروتون، دونك لا بروتون عندهم شارج بوزيتيف ايكال بلس او بلس لا شارج اليمونتير، وعندهم اون ماس. بالنسبه لي نوترون عندهم لا شارج ديالهم اون نول، دونك كاين سميتهم نوتر محيده، دونك ما عندهمش لا شارج ولكن عندهم اون ماس. دونك رجعنا للباراغراف ديالنا. Donc le constitution de l'atome. Donc l'atome est constitué d'un noyau chargé positivement autour duquel tournent des électrons chargés négativement. أول حاجة tous les électrons se ressemblent entre eux. هاد les électrons هادو اللي كاينين هنا كلهم بحال الإلكترون بحال الإلكترون بحال الإلكترون، كلهم عندهم une charge négative وكلهم عندهم une masse اللي هي 9.11 10 la puissance moins 31 kg. Chaque électron porte une charge négative.
كل الكترون عنده واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف. قلت لكم كيو ديال الالكترون كتساوي موان او، موان لا شارج اليمونتير اللي هي موان 1.6 ديس لا بيسونس موان 19. داكوغ، اللي تعقلوا عليها بان الالكترون عندهم اون شارج نيجاتيف اللي ايكال موان او، يعني موان 1.6 ديس لا بيسونس موان 19 كولوم. بيان سور عندهم اون ماس، لا ماس ديال الالكترون اللي هي 9.11 ديس لا بيسونس موان 31 كيلوغرام. دونك بالنسبه لي ماس بلا ما نعقلوا عليهم راهم كاينين في لي دوني. قلنا بان سميتها لا شارج اليمونتير او ايكال 1.6 ديس لا بيسونس موان 19 كولوم. من بعد غنمشيو النويو دو لاتوم. دونك كاين نويو دو لاتوم، بالنسبه للنويو اتوميك اي شارجي بوزيتيفمون. دونك النويو عندها اون شارج اللي هي بوزيتيف. Il occupe un espace très petit où il contient presque toute la masse de l'atome. دونك هي كناخذ واحد الفضاء اللي هو صغير جدا، وكنقولوا بان كتله الذره كلها كاينه في كتله النواه. دونك تقريبا كتله النواه كتساوي كتله الذره. بعد غادي نبينوها. دونك لي كونستيتيون دو نويو اتوميك سابيلون لي نيوكليون. دونك كنعيطوا لهم لي نيوكليون. سو سون لي بروتون. دونك هما لي بروتون اي لو نوترون. هما بروتونات ونوترونات. نبداو بلي بروتون. دونك لي بروتون اي شارجي positivement. Chaque proton porte une charge Q égale plus E, plus la charge élémentaire, il y a plus 1,6 c'est la puissance moins 19 coulombs, et la masse du proton, qui a été le conflit donné, les changements de donc la masse du proton, la masse proton-neutron, qui est le donné, égale 1,673 c'est la puissance moins 27 kg. D'accord? Donc, le proton a une charge positive, a une masse. Le neutron. Le neutron est électriquement neutre, donc on a deux charges, sa charge Q égale à 0, on a une masse taqriban égale à la masse du proton, soit 1,675, il y a 1,673. Parmi les sommes, il y a 3, il y a 5, et c'est la puissance moins 27 kg. Ça marche? Donc, on a un noyau qui est X, puis il y a X A, ou le tête qui est Z. شنو هو A؟ هذا A هو le nombre ديال les nucléons. شنو هما لي نيوكليون؟ قلنا لي نيوكليون قلنا هما لي بروتون لي نوترون. دونك هو لو نومبر ديال هاد لي نيوكليون اللي هما بروتون و لي نوترون. نورمالمون ايكال لو نومبر ديال بروتون هو لو نومبر ديالهم هو زد. دونك هاد لي بروتون اللي كاينين هنا عندهم ان نومبر اللي هو زد. داكوغ، دونك لو نومبر ديال البروتون اللي كاينين في اون اتوم دونك هو زد بلس لو نومبر ديال لو نوترون اللي هو ان. واخا دونك هو النومبر ديال نيوكليون ايكال النومبر ديال بروتون بلس لو نومبر ديال نوترون. دونك ايكال زد بلس ان. Avec Z, on a le nombre d'Ielmen, donc on a le nombre les protons. Donc Z, on a le nombre des protons, les égale le 15 kadalik numéro atomique. Donc kadalik numéro atomique. D'accord? Ou là, nombre de charges. Donc Z, donc on a le nombre de protons. égale numéro atomique ou le nombre de charges. On a N ou le nombre de neutrons ou A ou le nombre de nucléons. يعني A فيها proton ou les neutrons. Bien sûr هنا كاين واحد Z. Z قلنا هو H هو النومبر ديال لي بروتون اللي égale numéro atomique égale numéro atomique ولا égale numéro de charge. Ça marche. Donc هذا هو السيمبول ديال noyau de l'atome. Donc فيه A وفيه Z. Donc غنجيو لهنا. Donc symbole de noyau atomique. Donc X كاينه AZ. Donc X هو السيمبول دو إليمون شيميك. مثلا كان عندي الكربون، هاد إكس غندير هي فيها الكربون. كان عندي الأزوت غندير N هو الأزوت. كان عندي الهيدروجين غندير H هو الهيدروجين. A هو لو نومبر دو ماس. داكوغ، دونك A هو لو نومبر دو ماس هو عدد الكتلة. ريبريزونت لو نومبر دو نيوكليون هو عدد ديال النويات لي نيوكليون. وكاينه Z هو لو نومبر اتوميك. بالنسبه للنومبر اتوميك قلنا هو النومبر دو شارج ريبريزونت لو نومبر دو بروتون. بيان سور بلا بغينا لو نومبر ديال لي نوترون في واحد نويو دو لاتوم شنو غنديرو؟ دونك قلنا بان النومبر ديال لو نوترون هو ان. دونك الا بغينا نجبدو ان هاد الغولاسيون شنو غادي تعطيني ان؟ دونك ان غادي تعطيني هي اش. دونك ان غادي تعطيني هي نورمالمون ا موان زد. داكوغ، نعطيكم مثلا اكزومبل. الا خدينا باغ اكزومبل خدينا الكربون. الكربون عنده زد 6 وعنده ا اللي هو مثلا 12. داكوغ، دونك شنو هو هاد 6؟ دونك 6 هو زد. دونك زد قلنا هو لو نومبر ديال اش؟ ديال لو بروتون.
دونك شحال فيها من بروتون هاد لاطوم ديال الكربون؟ فيها 6 ديال لي بروتون، وكذلك هاد 6 كيتسمى نيميرو اتوميك ولا نيميرو دو شارج. بالنسبه ل 12 هو هو النومبر دو نيوكليون، هو عدد النويات اللي هما البروتون ولي نوترون. دونك نورمالمون هاد 12 هو لي بروتون لي نوترون. الا بغينا نعرفوا لو نومبر ديال لي نوترون، دونك نديرو ان ايكال ا موان زد. دونك بالنسبه لنا هو 12 12 موان زد هو 6 ناقص 6. دونك 12 ناقص 6 هي 6. دونك حتى لو نومبر ديال لي نوترون حتى هو 6. داكوغ، حتى النومبر ديال لي نوترون حتى هو 6. زعما عقلوا على هاد السيمبول ديال نويو داتوم كيحطوها بزاف. دونك اخر مره غنعاود بان الفوق كتكون هو لو نومبر اتوميك اللي هو لو نومبر دو نيوكليون اللي كيتسمى لو نومبر دو ماس. لتحت كاين لو نومبر دو بروتون اللي كيتسمى نيميرو اتوميك ولا نيميرو دو شارج. داكوغ، باش تقلبوا على النيميرو ولا لو نومبر ديال لي بروتون كديروا ان ايكال ا موان زد، يعني هادشي اللي مكتوب الفوق ناقص هادشي اللي مكتوب لتحت. دونك مثلا بحال الكربون درنا 12 ناقص 6 اللي بقات ليا هي 6. داكوغ، دابا لا بغينا نعرفوا، دونك هنا اللي عطيتكم غير لا شارج ديال بروتون ولا شارج ديال النوترون، ولكن عطيتكم مثلا اون اتوم. شوفوا مثلا هنا هاد الطابلو هذا عطيتكم مثلا لاطوم ديال كلور. دونك هذا لاطوم ديال كلور. دونك شوفوا عطيتكم 17 35. داكوغ، دونك اول حاجه قلت لكم لي زيليكترون. دونك هاد الكلور شحال فيه من لي زيليكترون؟ دونك النومبر دي زيليكترون هو ايكال لو نومبر ديال لي بروتون. دونك لي زيليكترون ايكال نومبر دو بروتون، نومبر دو بروتون هو زد. دونك هو اللي كاين لتحت. دونك عقلوا على اكس كاينه الفوق ا وكاينه لتحت زد. دونك داك الزد اللي لتحت هو لو نومبر ديال لي زيليكترون. دونك شحال عندي من الكترون؟ عندي 17، عندي 17. شنو هي لا شارج ديال هاد لي زيليكترون؟ حنا قلنا بان كل الكترون عنده اون شارج اللي هي موان 1، عنده ناقص لا شارج اليمونتير. دونك الا كان عندي 17 ديال لي زيليكترون بيان سور غتكون عندي ديك 17 مضروبه في ناقص 2. الا درت 17 في ناقص 2 غيعطيني ناقص 17 2. داكوغ، دونك هادو بالنسبه لي زيليكترون. نمشيو نشوفوا لي بروتون. قلنا بان النومبر دو بروتون النومبر ديالهم هو دائما هو زد. دونك هو 17. دونك هنا النومبر هو 17. شنو هي لا شارج ديال لي بروتون كلهم؟ قلنا بان كل بروتون عنده اون شارج اللي هي نورمالمون زائد او. بما ان هنا عندي 17 دونك غتكون هي 17 زائد او اللي هي كتساوي زائد 17. غنمشيو لي نوترون. قلنا كيفاش كنحسبوا لي نوترون؟ لي نوترون هو ان. بالنسبه لنا ان غيساوي اش. دونك ان غيساوي هو ا موان زد ايكال. بالنسبه لنا ا قلنا هي 35 ناقص 17. لا نقصنا 35 نقصنا من 17 بيان سور غتبقى لي 18. دونك لو نومبر ديال لي نوترون هو 18. شنو هي لا شارج دو نوترون؟ قلنا بان لي نوترون ما عندهمش اون شارج. دونك لا شارج ديالهم ايكال 0. بيان سور ملي غنديرو 0 في 18 غتعطيني 0. سا مارش. دوزيام اكزومبل، خدينا مثلا الومنيوم. خدينا لاطوم ديال الالومنيوم عندها زد 13 وعندها ا اللي هي 27. دونك نورمالمون هاد 13 اللي كاينه لتحت قلنا هي زد، وهاد 27 هي ا. صافي. دونك باش نعرفوا لو نومبر ديال لي زيليكترون كنمشيو لزد اللي هو 13. دونك النومبر ديال زيليكترون دونك هو زد اللي هو 13 كنكتبو هنا 13. دابا شنو هي لا شارج ديال هاد لي زيليكترون؟ قلنا بان كيو ديال الكترون واحد كتساوي ناقص او. ولكن حنا عندنا زد شحال كتساوي شحال من الكترون عندنا 13. شنو غندير؟ دونك كيو ديال النياج الكترونيك يعني ديال السحابه كلها نياج الكترونيك كنضرب لو نومبر اللي هو زد غنضربو في لا شارج اليمونتير ديال الكترون واحد اللي هي ناقص او اللي كتساوي ناقص زد فوا او ايكال. قلنا بان زد هو 13 دونك ناقص 13 فوا او. دونك شنو هي لا شارج ديال النياج الكترونيك؟ هي ناقص 13 او. داكشي اللي لقيت هنا. دونك كتبت بان لي زيليكترون عندهم ناقص 13 او. بالنسبه للبروتون النومبر ديالهم دائما هو زد دونك هو 13. قلنا بان كل بروتون عنده اون شارج بوزيتيف اللي هي زائد او. دونك من حيت عندي 13 هاد 13 غنضربها في زائد او اللي عطيني زائد 13 او. دابا لي نوترون هو ان. شنو كنديرو ان؟ كنديرو ا موان زد
يعني حنا شنو عندنا هنا؟ عندنا 27 عندنا 13، غندير 27 ناقص 13 غادي يعطيني 14. بالنسبه لا شارج ديال لي نوترون قلنا بان النوترون ما عندهمش شارج، غنضرب 0 في 14 غادي يعطيني 0. واخا دونك هنا غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس دابليكاسيون بالزربه. شنو فيه هاد ليكزارسيس دابليكاسيون؟ قال لك sachant que le symbole du noyau de l'atome de cuivre est عطاونا السيمبول ديال النويو ديال الكويفر دونك فيها 63. اول حاجه كريبريزونت لي نومبر 63 و 29 بور لاتوم دو كويفر. دونك قلت لكم بان 63 هي كاينه الفوق هو ا، دونك اما غتسميوه هو لو نومبر دو ماس، سميناه لو نومبر دو ماس، ولا سميناه لو نومبر دو نوكليون. Je représente 63, donc on voit le nombre de masse, exponentielle 36 et le nombre de masse. Je nous y a 29, 29 ou Z. Z, on a un numéro atomique. Fait. Donc il y a quelques géo, autre exponentielle, on a normalement 36, on a 63, 63 normalement on a nombre de masse, nombre de masse. وغديروا بان 29 قلنا هو نيميرو اتوميك. ça marche. من بعد deuxième question قلنا بان la donnée les constitutions de noyau de ces atomes ont déduire le nombre des électrons de l'atome. donner les constitutions de noyau. شنو هما les constitutions؟ بالنسبه لي كونستيتيون يعني شنو كاينه في هاد النويو هادي. قلنا بان بالنسبه للنويو لي كونستيتيون دو نويو قلنا بان النويو شنو فيها لي بروتون اي لي نوترون. دونك كتقولوا لي شحال كاين بروتون شحال كاين لو نوترون. بيان سور جينيرالمون لي بروتون قلنا بان هما زد، لو زد هو لو نومبر دو بروتون، وباش نقلبوا على لي نوترون كنديروا ا موان زد. دونك بصفه عامه عندنا ا هو النومبر دو نيكليون النومبر دو ماس، و زد هو النومبر ديال لي بروتون. حنا بالنسبه للكويفر دونك 36 هو النومبر ديال نيكليون و 29 هو النومبر دو بروتون. دونك حنا عرفنا لو نومبر دو بروتون شنو خصنا لو نومبر ديال لي نوترون. باش نعرفوا النومبر دو نوترون كون غنديروا ان ايكال ا موان زد. دونك ا هي 63 موان 29 اللي ايكال 34 كتساوي 34 ديال لي نيكليون. دونك لاتوم كونتيان 29 protons et 34 nucléons et 29 électrons. Bien sûr, هذه الاتوم كلها، ولكن ماشي السؤال قالنا شنو هما لي كونستيتيون غير دو نويو. بالنسبه لهذه دو نويو غتكتبوا ليها غير لي بروتون و لو نوترون. الا قالوا لنا لاتوم واخا قالنا لاتوم كلها عاد نزيدوا لي زيليكترون ونديدوير لو نومبر ديال ليكترون دو لاتوم. دونك شنو هو النومبر ديال زيليكترون؟ حتى هو 29 لحقاش لو نومبر ديال زيليكترون ايكال لو نومبر ديال لي بروتون. من بعد question 3 قال لك donner la charge des électrons autour du noyau et celle des protons dans le noyau. Donc اول حاجه غنعطيهم la charge des électrons. قلنا بان chaque électron عنده واحد la charge élémentaire اللي هي moins e. دونك حنا شحال عندنا الالكترون؟ دونك حنا شحال عندنا الالكترون؟ عندنا 29. دونك 29 غنضربوها في moins e. دونك اذا جيتو هنا نلقاو بان la charge des électrons donc QU كتساوي moins z fois e. دونك z هو النومبر ديال électrons, donc هما 29 غنضربوها فوا او. داكوغ دونك حنا غنكتبو بحال هكا. دونك غنكتبو بان كيو غنكتبو كيو ديال لي زيليكترون ايكال هي موان زد فوا او. بيان سور لو نومبر ديال لي زيليكترون قلنا هي 29 دونك غتساوي موان 29 فوا او هي موان 29 او. واخا حنا عارفين بان لا شارج اليمونتير دونك هي موان 29 و لا شارج اليمونتير او قلنا هي 1,6 10 à la puissance moins 19 كولوم. دونك الا حسبنا هادشي دونك غنلقاوه تقريبا هي موان 4,64 10 à la puissance moins 18 كولوم. دونك هذه هي لا شارج ديال لي زيليكترون. من بعد قالوا لنا la charge des électrons autour duquel est celle des protons. Donc شنو هي عاوتاني la charge des protons؟ دونك غنجيو نكتبو بان la charge des protons donc Q ديال les protons égale قلنا هي بلس شحال بلس او نضربها في زد. زد هو لو نومبر ديال لي بروتون. دونك شاك بروتون عنده بلس او شحال عندي بروتون عندي زد. دونك ايكال حتى هي تكون بلس او فوا و زد شحال قلنا هي 29 فوا 29 كتخرج لنا دونك هي بلس 29 فوا
1,6 10 à la puissance moins 19 colonnes égal bien sûr خرجنا نفس le nombre غير ما كايناش moins خرجنا 4,64 10 à la puissance moins 19 colonnes ça marche donc احنا حسبنا la charge des électrons كاينها moins 4,67 10 à la puissance moins 19 moins 18 colonnes حسبنا la charge ديال les protons كاينها 4,64 10 à la puissance moins 19 colonnes قال لك comment en conclure bien sûr قلنا بان النويو فيها les électrons فيها les protons donc شنو غتكون لا شارج ديال شنو غتكون لا شارج دو نويو ديال لاتوم كلها قلنا ان لاتوم فيها الالكترونات وفيها البروتونات دونك فيهم بجوج يعني شنو نجمعوا هاد لا شارج هادي مع هاد لا شارج هادي دونك هنا كاينه 4 هنا كاينه موان 4 دونك بيان سور جمعناهم شحال يعطيونا صفر علاش حيت نورمالمون كيو الا بغينا كيو ديال لاتوم لا شارج ديال لاتوم كلها شنو غتكون ايكال غتكون ايكال Q ديال لي زيليكترون لا شارج ديال لي زيليكترون بلس Q ديال لي بروتون بيان سور بلس Q ديال لي نوترون ولي نوترون ما عندهمش ان شارج ايكال ا زيرو دونك ايكال هنا قلنا Q ديال لي زيليكترون قلنا هي موان Z فوا E و Q ديال بروتون هي بلس Z فوا E بيان سور موان Z فوا E بلس Z فوا E غتكون ايكال ا زيرو دونك لا شارج دو لاتوم égale à 0. Donc l'atome est électriquement neutre. Ça marche? Donc on Q ديال proton plus Q ديال neutron كاينه كتساوي 0. Donc l'atome est électriquement neutre. دائما l'atome كتكون électriquement neutre يعني la charge totale ديالها égale à 0. آخر سؤال 4. قال لك sachant que la charge des électrons autour du noyau d'aluminium est égale à QE des électrons égale moins 2,08 et c'est la puissance moins 18 colonnes. Elle a déterminé le nombre de protons dans le noyau de cet atome. Je vais voir le nombre ديال le proton. On a bien le nombre de protons هو Z. D'accord? On a la charge ديال les électrons. Donc on a شنو égale la charge des électrons. Q ديال les électrons égale moins Z fois E. حنا علاش كنقلبوا le nombre de protons هو Z. Donc شنو غيساوي في نظركم Z بهاد الريلاسيون Z غتكون هي Q ديال les électrons divisé par moins E. Ça marche? Donc il a brina Q. Donc on a Q des électrons qu'on a égal moins Z fois E. On a barrien, on a barrien Z. Donc Z va être égal à Q des électrons divisé par moins E égal ma Q des électrons. Normalement il y a moins 2,08 10 à la puissance moins 18 colonnes. 1,0 divisé par moins, je n'ai la charge élémentaire d'AMN, il y a 1,6 10 à la puissance moins 19 colonnes. Et sur un petit colonne à colonne, donc on a calculé le nombre Z, égal à 13. Donc le nombre de protons ou 13. Donc je vais vous dire, Q les électrons. Mais sur la table de la charge des protons, on va Q ديال proton égale plus Z fois E. Donc on a moins la charge des électrons, on a plus également de protons. Donc déterminer le nombre de protons dans le noyau de cet atome, on déduire le nombre des électrons. Bien sûr qu'on a d'abord le nombre des protons égale le nombre des électrons. Et quand le proton égale 13, les protons, quand le proton égale à 13, les électrons égale à 13. Ça marche? Et celui de neutrons. بالنسبه للنيوترون كيفاش كنحسبوا النومبر دو نيوترون هما اصلا هنا عطاونا بالنسبه للالومنيوم قلنا بان كاينه كاينه 27 دونك هما اصلا عطاونا 27 دونك باش نحسب ان باش نحسب لو نومبر ديال لو نيوترون غنمشي نيشان نقول نكتب بان ان ايكال دونك حنا ان ان ايكال هي ا موان زد دونك عطاونا هي 27 غنقص منها 13 دونك موان 13 ايكال هذا بقى لي شحال Donc là, on a 26 من 13 بقى 14. Donc 14 ديال 14 ديال لي نيوترون. Ça marche. Donc هذا الجزء الأول إن شاء الله غادي نكملو في الجزء الثاني غنشوفو شنو هما لي زيليمون شيميك يعني غنشوفو لي كاتيون لي زانيون وغنشوفو داك لي كوش دو لاتوم هذا في الجزء الثاني دوك نكملو هاد الدرس وفي الجزء الثالث إن شاء الله غادي نعطيكم كيلكو إكزرسيس وغادي نخدمو معكم إن شاء الله. إلا عجبك الفيديو دونك دير جيم واشترك بالقناة باش يوصلك الجزء الثاني والجزء الثالث
ديال هذا الدرس هذا ان شاء الله باذن الله.